The past is gone. Now's the future. السلام عليكم les amis، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه، عيد مبارك سعيد ان شاء الله، يدخل عليكم الصحة والراحه. اليوم جيناكم واحد الفيديو جديد ناضي مع الجولف جيتا. جيتا شي حاجة ناضيه، كتفتح بالبصمه، شي حاجة d'origine high classe. جيتا 1991 رجعناها بحال الرانج اوتوماتيك، شي حاجة كتفتح بالضوء. ها فتح هكذا، غير شوفوا معايا الباب اللور الخلفي كما كتشوفوا الاخوان معايا، اوتوماتيك، شي حاجة صداع ناضي. بنادم غادي يتلف ملي يشوف هذا الموضوع هذا، غادي يتلف. شوف شي حاجة ناضيه صداع. اجي معايا ثاني عاود نشوفوا هنا ثاني الدراري. المهم كما كتشوفوا هذا بياسات هادو d'origine، شي حاجة spéciale. كاينه boutonnières اخرين ولكن ما غاديش يخدموا لنا. هاد الموديل هذا كيجيو ناضيين مع الجيطه. المهم كما كتشوفوا هنا، المهم غادي نوريكم الشيمه كيفاش كدير تعدل الشيمه ديالها بطريقة سهلة وبسيطه، فهمتي؟ بدون تكاليف شي حاجة غاليه، فهمتي؟ المهم التكلفة شي حاجة بسيطه، واحد 300 درهم ولا 400 درهم تكون عدلتي هاد الامور كامل. المهم كما كتشوفوا هنايا، المهم قرب هذا كذلك ثاني عاود دابا قدام هنايا ثاني عاود شي حاجة ناضيه كتوريك عليها بالضبط. المهم كنتمناو تتابعوا الفيديو وتنشروه وطاكيو عشرة لكم. يلا المهم نوريكم ماليطا اوتوماتيك ثاني عاود، شي حاجة ناضيه. هذه معايا واحد. المهم ثاني عاود الماليطا كتمشي بالضبط، كنكليكي هنايا. كمل الفيديو حتى الاخر باش تعرف الطريقة كيفاش عدلنا هاد الخدمة ديال المانغوات اوتوماتيك. كمل الفيديو حتى الاخر باش نعرفوا الشيمه كيفاش غنديروا نعدلوا هاد الشيمه هادي، وكيفاش غندوزو بجوج كابليات غادي نقدروا نعملوا هاد الخدمة هادي، فهمتيني؟ المهم كما كتشوفوا الاخوان، اليوم غندوزو النهار ديالنا ديال ثالث عيد ان شاء الله في الكراج. المهم غنغسلوها، غنسكسفوا عليها وغنطويوها باش نخرجوا في العشية ان شاء الله، فهمتيني؟ يلا الدراري تبعوا الفيديو حتى الاخر باش نوريكم الشيمه كيفاش دايرة. وكاين شحال من واحد يقول لي راه هذا الفيديو هذا راه شفناه، ايه شفتي هذا الفيديو هذا مؤخرا بهاد بعض القنوات ناشرا. بالحق ماشي هاد السيارة هادي، سيارات وحدين اخرين. بالحق انا هاد العملية هادي درسناها قبل رمضان وعدلناها في رمضان، وكنت غادي نصور لكم في العيد الصغير ولكن ما كتبش، خليتها حتى لهاد العيد هذا ان شاء الله. المهم الفكرة انا والخاوه كنا حطينا جلسنا وبقينا كنفكروا كيفاش غنعملوا لها الطريقة، فهمتي؟ المهم وصلنا لواحد النتيجة كيفاش نديروا نقطعوا الضوء، هذه هي الطريقة اللي كاين. المهم هذيك الساعة عاد جبرنا الطريقة باش نقطعوا الضوء على هذوك البوطونيس، البوطونات ديال المانغو اللي كتفتح بحال هذا. The past is gone. Now's the future. Now's the future. ما تعرفيش ما اليوم فكرنا باش نغسلوا لها الموتور. المهم كما كتشوفوا الموتور راكب فيها ديال 19. المهم الموتور شي حاجة ناضيه وباقي جديد، ما يقدرش يحشمك في الطريق. في l'autoroute 120 ومرتاح غادي، ما كاين ما احسن من هذا الموتور هذا، واقتصادي احسن من الموتور ديال 16. الموتور ديال 16 كيغوت بزاف وكيكون راكب فيه التيربو. The past is gone. Now's the future. Now's the future. هذه هي la machine. هذه هي la machine، عدلتها لكم اليوم. المهم بالستيلو عدلتها لكم، تراسيتها لكم. المهم la machine راه فيها جوج خيوط، جوج كابليات، كاينه ال plus و moins وهي اللي فيها كما كتشوفوا هنايا. غادي نشرحها لكم. المهم باش تعرفوا les détails كامله، يعني centralisée لغيتها مره، centralisée لغيتها مرة نهائيا. الموتور ديال centralisée هما اللي خدمتهم، يعني centralisée لغيتها مره، خدمت موتور واحد ديال centralisée. الموتور ديال centralisée هو هذا اللي غادي نخدمو غير باش يقطع لي الضوء، يقطع لي الضوء على حساب البوطونه اللي كاينه في المانكو. المهم غنبداو باول حاجة هو اللوبه. اللوبه غادي نفسخو هاد اللوبه هادي او سميتو القفل ديال الباب. هنا عنده واحد البياسه، واحد الشابه، هذه هو اللي كيوريك عليها المانكو باش كتهود، باش كتفتح الباب. حنا لا، غنحيدو المانكو، نحيدو هذيك البياسه هذه، غادي نثقبوها ماكينة تقيب بروكه ديال 4، ال mèche ديال 4. غادي نلصقوا فيها واحد السلك، غنهبطوه لهنايا، نركبوا الموتور هنايا مع الحاشية ديال الباب. صافي، نخرجوا له الكابليات ديالو، واحد من هنايا، هذا الناقص، هذا اول حاجة الناقص ديال ال batterie. هذا غنجيبو الضوء، حنا نديرو لكم مثلا غنجيب لكم الضوء يكون زايد من ال batterie. هذا غنجيبوه direct لهنا لهذا الموتور هذا، وهذا هذا الموتور هذا الزائد هذا نحاولوا نجيبوه من هنايا، غنجيبوه لهاد البوطونه هذه. عندي هذه غنجيبوها، ندير هاد البوطونه هذه غنديروها يعني باش تقطع لنا الضوء على حساب هذه، على حساب البوطونه اللي في المانكو على برا او ال poignée اللي على برا، يعني غنقطعوا بها الضوء. وباش غنقطعوا الضوء كيفاش غنديروا نقطعوا؟ هذه بوطونه يعني غتقطع الضوء. باش غتخدم بالموتور ديال centralisée. centralisée ملي تورك على centralisée هنايا هذه غتقطع لك الضوء، ملي غتفتح غتعطيك الضوء، الضوء غيدوز هنا باش تورك على هاد البوطونه هادي باش تخدم الموتور، باش يهبط هاد البياسه ديال اللوبه باش تفتح اللوبه. هذه هي الطريقه، وطريقه سهلة ويعني وما بلا relais بلا حتى شي حاجه، الامور كتمشي ناضيه مزيانه. وهذا الموتور كيخدم centralisé، كخلي كتجي ديال centralisé ديال 4 الخيوط او 5 هنا كتجي، فهمتيني؟ هذه ما عندها حتى شي علاقه، فهمت؟ يعني هاد شنو سميتو centralisé كتخدم غير كتقطع الضوء، غير كتقطع الضوء هنايا. هنا هي رسمتها لكم نهائيا. المهم راه الحاجة راه بسيطة وسهله، راه فيها جوج كابليات، غير هذا وهذا، هذا الكابلي هذا الزائد وهذا الناقص. هذا علاش درنا له هاد البوطونه هذه؟ باش يقطع لنا الضوء على حساب هنايا وهنا، غير كابلي واحد دايز لهاد البوطونه هذه باش كتكليكي كتعطيك الضوء لهنايا، هنايا باش كتهبط لك السي هذا، باش كتهبطو، باش ملي كتضرب البوطونه هنا كتهبط لك الموتور هذا، كتهبطو باش كتفتح لك اللوبه. الامور راها سهلة وواضحه، ولكن شي حاجة في التعاليق وفهمتيني ومشاركة وتابوناو معنا في la chaîne وال partage وطاكيو لي عشرة. يلا تهلاو والسلام عليكم، نتلاقاو في شي فيديو جديد ان شاء الله. المهم المعدات بسيطه، موتور واحد يمكن لك تعدل هذه العمليات، شي حاجة ناضيه، فهمت؟ اوتوماتيك بلا ما تعدل هذا الساروت هذا ممنوع كيتلغى هذا الساروت هذا. المهم كما كتشوفوا هذا امور مغيزه ناضيه. المهم اليوم ضربنا على واحد الغسله، المهم دوزنا النهار ديالنا شي حاجة واعره، المهم ناضي كناضي. يلا تابعوا الفيديو وبارطاجيو مع عشراكم. واليوم غادي نوريكم la machine ديال سميتو ديال الخدمه، نحاول نرسمها لكم وتبعوا شنو سميتو غير المعلومات اللي كاينه في la machine اللي غنرسمها لكم. وهذيك غتعدلها بطريقة سهلة على جوج كابليات، كاينه غير جوج كابليات تعدل الامور مزيانه مغيزه ناضيه. المهم يلا تهلاو والسلام عليكم، نتلاقاو شي فيديو جديد. يلا تهلاو.